رابعه ابتدائي جدا. يونت كام ده يا حبيبتي؟ يونت 10 مهم جدا وغالبا بيجي هو ايه بقى؟ how to stay safe online، ازاي تبقى ايه في امان اونلاين. هو بيديك غالبا كلمتين، غالبا password نمبر 1، بيديك كلمه ثانيه ايه؟ personal information. تاني واحده بيديك كلمه ايه؟ password، وانتوا عارفين password. الكلمه الثانيه معلومات شخصيه. طيب انا هقول لكم على 4 كلمات اللي هي بتاعت ايه؟ انا حرامي ايه؟ وخالتك. انا حرامي ايه؟ ايه بقى انا حرامي يا ساميه دول؟ بصوا كده، يوز وشير وشود وشودنت، يوز وشير وشود وشودنت، يوز وشير. ايه هي الشير دي؟ هقول لكم ايه هي الشير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، معاكم ميدو الفيفوش من قناه اليوتيوب. ما تنساش تعمل ايه؟ لايك وايه؟ وشير عشان يفعل زر الايه؟ عشان يوصلك. هي دي الشير. يعني ايه بقى؟ شير يعني شارك، صح كده؟ هستخدم كلمه ايه؟ شير ويوز وشود. شود يعني ايه؟ شودنت. شودنت. طب ركز معايا، شود هاخدها معاك انهي كلمه؟ يوز ولا شير؟ يوز ليه بقى؟ اقول لكم ليه. لازم تستخدم باسورد ايه؟ قوي، عشان مش اي حد يهكرني. انا مش اي حد بستخدم باسورد اللي هو ايه وفي الاخر بنساه، صح ولا لا؟ اللي هو هيبقى غالبا هو ايه؟ 3 اصفار 4 اصفار، صح؟ او 1 2 3 4. مين عامل 1 2 3 4؟ اهو اتفضلوا 1 2 3 4. قلت لكم في حد عمل 1 2 3 4. انا كده انا كده هحكمك النهارده. ركزوا معايا خلاص كده. يبقى ايه؟ لازم تستخدم باسورد ايه؟ قوي. ادي اول جمله. ارميها في البحر، ارميها في البحر، ارمي. في حد بيتف، ارمي يا حبيبي كده. الكلمه الثانيه ايه بقى؟ شودنت وشير. مش لازم تشارك ايه؟ معلوماتك الشخصيه. خلصنا الباراجراف. ثالث واحده، يلا ايه تاني؟ هتكلم مع ناس ما اعرفهاش، ده لازم ولا مش لازم؟ مش لازم. يبقى شود ولا شودنت؟ شودنت توك مع مين؟ مع people ايه؟ we don't know. people we don't know. تعالوا نبص هنا عملناها ازاي. يلا اول حاجه ايه؟ سيب عقله ايه؟ مركز هنا يا مس. سيب عقله ايه؟ حمار خالص اهو، ما تكتبش في الحته دي خالص. طيب اول حرف وسيب مكان للنمل يعدي، واوعى تنسى الفول ستوب. تاني اول حرف كابيتال وسيب مكان للنمل يعدي، واوعى تنسى. اول حاجه هوصف العنوان بالامبورتنت او اميزنج. احنا متفقين عندنا كلمتين، امبورتنت او اميزنج، صح كده؟ طيب هو البقاء بامان على النت حاجه واحده ولا 20 حاجه؟ انا بوصف ايه دلوقتي؟ حاجه واحده، ان انا ابقى بامان على النت. يبقى از ولا ار؟ از. ممتازين. يلا staying online اخدته منين؟ اهو staying online. از خدت از من عندي اهو. از ايه؟ very important، يعني ايه؟ مهم جدا. جبتها منين؟ من او amazing، صح ولا لا؟ اخدنا كلمه amazing دي بتمشي معانا حاجات كتير. important برضه بتمشي حاجات كتير جدا. ركزوا معايا. طيب هكتب هنا من عند عقله الحمار؟ لا. ليه؟ لان في العيد بناخد العيديه كام يوم؟ مرة واحدة. تاني يوم لا. هاخد ايه بقى؟ يلا يا شباب، هاخد ايه؟ شود ولا شودنت؟ شود. واخد كلمة ايه؟ يوز. شود يوز. وي شود يوز. واخد الكلمة نمبر 1 ايه؟ باسورد. اوصفه يلا. سترونج باسورد. وي شود يوز سترونج باسورد. وي شود يوز سترونج باسورد. تمام اهو خلصناها. ادي اول جملة. ونسيت الايه؟ فول ستوب. تاني جملة يلا. هاخد كلمة ايه؟ معلومات شخصية. اخدها ايه؟ يلا shouldn't share. يلا we shouldn't share our personal information. معلومات مش المفروض، مش لازم نشارك الايه؟ معلومات الشخصية. كده خلصنا ايه؟ 3 جمل، صح؟ الجملة الثانية talk، تتكلم مع حد ما تعرفوش؟ ينفع؟ ما ينفعش. يلا قولها ازاي؟ يلا we shouldn't. شود ولا shouldn't الاول؟ مش لازم. talk نتكلم to people we don't know. we shouldn't talk to people we don't know. تاني we shouldn't talk to people we shouldn't know. we don't know، احنا مش عارفينهم، صح كده؟ اللي بعد يا شباب اخر حاجه اختمها خالص. انا بحب ان انا افضل في امان على الايه؟ على الاونلاين، عشان امي ما تاخدش الايه؟ الموبايل مني يا اختي. يلا اقول ايه؟ I like to stay safe online. عشان امي تكتب كده، عشان بالعربي، عشان امي ما تاخدش الموبايل مني وانا بلعب ببجي وخلاص وحققت وخلاص وسباقي اللعبه تاني وبلوكس، صح كده؟ طيب خلاص كده كفايه.